انا داكشي عمري ما عملته في حياتي. شفت راسي في مرايا ما عرفت راسي شكون. عجبني حالي. عيط لي مراد قال لي واش ساليتي؟ قلت له اه. قال لي غنجي موراك. جا حتى هو ما عقلش عليا. جا ودانين واحد بوتيك د الحوايج. جات داك البنت اللي كتخدم تكلفات، اخترت لي بزاف د الحوايج كيحمقوا. مراد خلص كلشي مبالغ خيالية. كنت كنقول له في نفسي غير راهم ما بغيت حوايج. وصلني للدار وعطاني واحد البرا فيها 4000 درهم، قال لي هاك هذا التسبيق ديال الخلاص ديالك. فرحات، حسيت باللي الدنيا بدات كتبتسم لي. اما ضحك بزاف عليا حيت انا عارفه هادشي حرام في حرام. هاوت في حالي. قال لي نعس بكري، الغدا في الصباح خصني نشوفك باش نعطيك الطوموبيل. قلت له واخا ان شاء الله. مشيت للدار عطيت الفلوس لماما باش تدي بابا للطبيب على المعاينة. استغربت منين جبت الفلوس. قلت لها سلفتهم عند واحد صاحبتي ودبرت واحد الخدمة غنرد لها شوية بشوية. وسقستني على new look. قلت لها غير واحد صاحبتي اخرى كان عندها امتحان في مدرسه الحلاقة والتجميل وطلبتني نعمل الامتحان فيا وحشمت نقول لا.